يا اهلا بكم وسهلا ومرحبا بكم في هذا الزمان، في هذا العصر عاشقة الاوان، في هذه الليله قمة المغمورة في عاشق الزمان، عاشق الكل. لكن نشوف دار حفلة متوجة، حفلة رائعة جدا لسعيد الناصري، دارها لولاد الشعب، اللي ما عندوش امكانيات يجي يحضر، واللي ما عندوش امكانيات يجي يحضر، اللي كيدير في اليوتيوب او في اي مكان، في اي زمان، في اي عصرة الاوان، من عشق محب بمنادات لهذا الكوميدي او مسرحي او فكاهي او اي شيء اخر من النوع القابلي، هذا هو من كل. لكن نمشي معكم هذا الزمان، هذا السعيد الناصري الذي نشرها في اليوتيوب، نشرها في كل مكان، حضرني الليلة، ساطرني في هذا الزمان، تكون في اليوم الجمعة مع الساعة 4:30 هذا المكان والزمان. لكن عاشق الكوبي عاشق الزمان الذي يعشق الفكاهة ويعشق أي شيء آخر من يأتي ويجي ويدير ويقيم موهبته. يا عندك موهبة، عندك موهبة والطاقة التي تخرجني في هذه الليلة. إذا كنت عندك ستأتي، أنا عندك نمبر 1 في الدنيا، عندك نمبر 1 في العالم، يأتي واعطيني موهبتك. إذا ما عندكش ارجع للوراء، قول لي لا تتحق أن تكون في الموهبة ديال قناة سعيد الناصري الذي شارك معه في ميديا، الذي عاونوه جدروه في هذه الليلة. الأمسية الرائعة تكون في اليوم الجمعة في الدار البيضاء، سيكون الحفل والعرس الكوميدي، العرس الرائع والجميل جدا، لكن سيبدعون. من سيبدع؟ من سيكون؟ من سيفرجني؟ من سيعطيني في هذا الرهان؟ من سيكون في التلفزيون؟ من سيكون في الأخبار والتلفزيونات في قناة سعيد الناصري؟ إذا عندك سيقول لك سعيد الناصري أنت نمبر 1، أنت جميل جدا، أنت جيت عليك بهذا الفنان. إذا ما عندك سيقول لك باي باي عليك يا سعيد الناصري، أنت يا نصير يا سعيد الناصري، أنت تعجبني يا سعيد الناصري، أنا أتابعك من صغري حتى جيتك من كبري. هذا قال والقيل القال، لكن جيتك هنا بالعصر عشقة الأوان. اللي عنده كوميك يجي يحضر، اللي ما عندوش يقول لك أنا من خزة، أنا هذه هزت الأرض، هذه الزمان. هذا هو الأكشن نمبر 1. اللي يبغى يدير أيضا الإخراج، اللي يبغى يدير السينما، سيعطيه قيمة، وقيمة اليوم سيعطيه قيمة من الفنانين، قيمة من الكل. هذا ويعطيك نمبر 1. لكن أنت في الخارطة تذهب إلى الدار البيضاء، من أي مكان ستأتي، من من قنيطرة، من مدينة سلا، من مدينة أيضا سيدي قاسم، سيدي يحيى، من اي مكان جي وبين موهبتك. بغيتك تجي وتبين موهبتك وتبين فنك وتبين قيمتك وتبين رايعك. انت رايعك في الشوطة والتمريرة مع سعيد الناصري، تكون في الكوميك والكوميديا. هذا السرات. يا سلام، اخطر كلام، احرى كلام، اخر كلام. ماذا قيل عليك؟ أنت نمبر 1. ماذا قيل عليك؟ أنت نمبر 1 في الدنيا. كما خلاها يا سعيد الناصري. علاش تلفزيونات المغرب ما يعطيوش فرصة للشباب ليظهرون في هذا الجيل والجيل؟ لكن القيمة تعطيك بإضافة قيل المضيفة في هذا الزمان. يعطيك كما لن تشني بالرهان، يعطيك كما لا تشني بالزمان. انت يا سعيد الناصري. لكن تلفزيونات ما شافوكش، في الارجوع ما شافوكش، في لو كنت في الزمان ما شافوكش، ما شافتكش الاولى، ما حسرتش بيك الاولى، ما عطاتكش قيمه الاولى. لكن ما عطاتكش ايضا القيمه الثانيه في ايضا القناه الثانيه في الدوزام، ما عطاوكش قيمه. لكن ميديات ترموك وعيطروك هذه الموهبه الرائعه جدا، الموهبه الجميله جدا. نحن سنكون في اليوم الجمعه هذه الاسبوع، سيوجد لي يسير وجه من الاثنين الى الخميس، وجد سكيتش ديالك او مسرح في اي مكان او في اي دومين، تكون انت جميل جدا. هذا شوف لك كلام، شوف لك حماس،
الناس انت يلا، ونقول لك يا سعيد الناصري انت معلمهم وانت مكلمهم وانت مقيدهم وانت نمبر 1 في الدنيا. اذا عشقوك الناس حبوك يوصلوها لك الملايين، يوصلوها لك الملايين في اليوتيوب في الفيسبوك. قالوا على انه الفيسبوك هو فيسبوك صارته فيسبوك، لكن قالوا على انه اليوتيوب هو اليوتيوب جمالها جمال وكبرت الدلال. اخر كلامك اخر دلال، اعطيني فرصه نبان مع سعيد الناصري في الكوميديا. يا كوميديا يا كوميديا، مرحبا بكم مره اخرى، مساتكم مره اخرى، كلمنا مره اخرى، نقول لك وداع وباي باي، نقول لكم احنا سناتيكم في هذه اللقاءات المجدده، في هذه اللقاءات الرائعه جدا. سنكون في الضحك اليوم الجمعه، سنبقى مع سعيد الناصري. سيكون كلام اخر في الدار البيضاء، سيكون اخر كلامه اخر في الدار البيضاء. سنعطيه قيمه وقيمه مضافه، قيمه التي تعطينا في هذا المجال في هذا الترصيد. ونقول لك باي باي، ادخلوا ديروا جيم لهذا الفيديو. اللي بغى يجي يدير بارطاج يبارطاجي مع اصحابهم، ويخلي جيم يخلي جيم ديالو، ويخلي ايضا ابوني، ويخلي كومنتيرات لتحت والتعليقات. سنقول لكم باي باي، ولا اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.